يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، وكثروا معايا في يا سلام، لان والله صراحة يعني ما حدنا باقي عايشين وباقي غادي نشوفوا العجب العجاب، العجب العجاب. ما حدك باقي في الدنيا وانت باقي تتشوف وتتقول يا، دائما غادي تبقى تستغرب وتستعجب. اذا ما يفوتنيش باش نقول للمتابعين ديالنا تحياتي لكم كبيرة بزاف، تبارك الله عليكم، وكنتمنوا دائما نكونوا تنالوا الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على الدعم ديالكم، وشكرا لكم على اللايكات ديالكم وعلى التعاليق الزوينة ولا لا يخطيكم. اذا نعسنا ما بينا ما علينا، فقنا مع الصباح لقينا قال شنو كاين؟ قال لك اودي الربالة تدافع عن المراة المغربية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، شي حاجة شي حاجة شي حاجة اللي شي حاجة اللي anormal، شي حاجة اللي anormal. نعسنا فقنا لقينا ودي القنوات كيتكلموا على هذيك الخالة خالتي فرنسا فيما يخص الحريق ديال تيتيما وفيما يخص العلاقة ديالها مع شي رجال اللي بانت معاهم في التيك توك كتعنق وكتبوس. ناضوا القنوات يتكلمون ويستنكرون هذه الافعال، فناضت اليهم الحاجة الرباله وقالت لهم لبدوها لبدوها، ديروا نفسكم ما شفتوش، بعدوا من السيدة، خليو السيدة تخدم. سبحان الله. وانا اتصنت لكلام الرباله وهي تدافع عن المراة المغربية، عرفتي، وهي مثال، يعني مثال كتعرفوا الرباله عندما تسعر، وملي كتسعر صافي انها العاصفة، انها العاصفة، تصيح وتصيح وتصيح صياح ما رايته في حياتي مثله قط، ما رايت في حياتي مثله قط على السوشيال ميديا. يعني تصيح وتصيح من اجل ماذا؟ من اجل المراة المغربية. عرفتي، وانا كنسمعها كتكلم وانا مرة كنخرج كنكليكي وكنخرج باش كنقرا الاسم ديال القناة، واش خالتي الرباله هذه؟ عاوتاني كنتاكد ما نعرف، يخلق الله ما يشاء، فهمتي، ولله في خلقه شؤون ويخلق من الشبه 40، ربما تكون شي قناة وحده اخرى وانا غلط وسحب لي الصوت، شابه لي الصوت ديال الرباله معاها ربما. اذا خصني مرة خصني نقلب السمية ديال القناة، مرة خصني ندير الطك ونخرج ونشوف واش فعلا هذا الاسم ديال القناة هي ديال خالتي الرباله. وفعلا مرة كنخرج كنتاكد كنلقى فعلا الاسم ديال خالتي الرباله. اواه، واش خالتي الرباله اسلمت؟ هل اسلمت خالتي الرباله؟ لاننا حتى على البارح وانا عارفه بان راه مشات لمكة المكرمة، ولكن كيف ما مشات كيف ما رجعات، كيف ما مشات كيف ما رجعات. ولكن ما بين عشية وضحاها كنلقاها كتدافع على المراة المغربية، شي حاجة anormal. والخطير في الامر وانها كتقول للقنوات، كتقول لهم لبدوها. ما معنى لبدوها؟ ما معنى لبدوها؟ انكم ديروا نفسكم ميتين، ديروا نفسك ما شتي والو، اولا ديروا نفسك ميت، لبدوها. صراحة هذه غير هذه الكلمة ديال لبدوها خصها تفسير، خصها تفسير. وانا كنسمع فيك تقولي لبدوها وانا كنتفكر يعني الهجوم ديالك اللي كتضربي فيه المراة المغربية بكل انواعها، وانا استحضر الضرب ديالك يعني مثال في لبنان، يعني كيف انك يعني تتلذذين وتتفننين في ضرب شرف لبنان، يعني واحد اللذة. وكنحس بك ملي كتكوني مثال كتضربي في لبنى، يعني واحد النشوة ما بعدها نشوه. يعني كنظن ان مثال الدوزه ديال الويسكي ما غاداش تكون بحال ديك الدوزه اللي انت كتضربي في الشرف ديال لبنانو، لدرجة انه مثال كان كيجيوك سكرينات يعني مزومين على لبنى، وكنتي كتخرجي وكنتي كتناقشيهم وانت تتلذذين. انظروا الى عاهره امزور، انظروا الى البقاء، انظروا وانظروا والناس تنظر معك. ولكن اللحظة اللي ناضوا مثل القنوات، اللي نفس القنوات اللي كانوا مثل كيزوميو على لبنى هما اللي الان كيزوميو على الخالة، غير هو مع فرق بسيط على ان الخالة ما تحتاج ان شي واحد يزوم عليها، لان داكشي كتحطو d'origine. داكشي كيتحط d'origine بلا ما تحتاج انك تزومي ولا شي حاجه، بمجرد انك تكبر غير الصورة صافي كيبان داكشي هذاك بالعلالي. وخرجت ليهم نعم سيدي خالتي الرباله، قالت لهم حبسوا حبسوا ال zoom، ما تزوميوش، ولبدوها ميكو على الخاله. وناضوا التحليلات ملي كانوا تيقولوا على لبنى عاهرة امزورن، ما كانوش التحليل تيقول لهم واش عندكم الدليل، لا، كانوا كيشدوا ويتكلموا ويضربوا في الشرف ديال الانسانه. mais ملي وصلت عند خالتي فرنسا، الا قالت لهم حطوا الدليل على هادشي اللي كتقولوا، جيبوا لنا الدليل. كتقولوا بان حق خالتي فرنسا كتحرك، جيبوا لنا الدليل. وعلاش ما كنتيش كتقولي لهم جيبوا الدليل ملي كانوا مثل تيقولوا على لبنى انفصاليه، ملي كانوا تيقولوا على لبنى بانها مثل مشدودة في الحبس في تونس؟ ها علاش ما كنتيش كتقولي لهم جيبوا الدليل؟ ما الفرق؟ شنو هو الفرق زعما؟ ما هو الفرق؟ ما هو الفرق؟ علاش ملي كان مثال لبنى يعني كيتقذف يعني مثال في الشرف ديالها وفي الوطنية ديالها، بل اكثر من ذلك ملي كنتو كتطلعوا كنتو كتقولوا بان زنوبه ماشي بنت لبنى وانما بنت بكريشه ويسرى، علاش ما كنتيش كتقولي لهم حرام عليكم، عيب هادشي اللي كديروه، واش عندكم الدليل، واش كتعرفوا راسكم شنو تديروا؟ ما كنتوش كتقولوا هادشي هذا. علاش؟ بغيت نعرف، هذا السؤال يطرح نفسه، علاش؟ والان مني خرجوا كيتكلموا على خالتي فرنسا، نوضتي ودير رباله يعني تصديتي للقنوات كاملا، كلهم خرجتي لهم، كلهم خرجتي لهم، وخرجتي وقلتي لهم لبدوها. صراحة هاد الشرح ديال هاد الكلمة ديال لبدوها هي اللي خصها شي تفسير، خصها شي توضيح. ما معنى لبدوها؟ انكم مثلا واخا تشوفوا اللي شفتوا على ديك الخالة سكتوا. علاش زعما؟ علاش غادي يلبدوها مثلا؟ يعني رغم ان مثلا كنظن ان مثلا لا علاقة مثلا لهاد الخالة، يعني مثل بلوبنا ولا بشي حاجة. علاش زعما ما بغيتيهمش يضربوا في الخالة؟ علاش؟ يعني علاش؟ حنا كنعرفوا بان انت ودي الرباله يعني مختصة، التخصص ديالك هو الضرب في لبنى، هذا تخصصك باش عرفوك الناس وكلش، لان في السابق عرفوك الناس كتدافعي، واحد النهار صبحتي كتضربي لا لشيء، فقط انك يعني مثال دارت لك في الخوه مع راساتك، يعني لبنى ما بقاتش غادا على هواك، فقال اش كاين، قال راه نبقى نشير، فبقيتي كتشيري. الان كنشوفك قلتي لهم لا حق سكتوا وما تتكلموش، وكأن مثال زعما شنو وسح لك الضمير على انك مثال بغيتي تدافع على المراة المغربية. على لبنى منين جاية؟ لبنى جاية من مدغشقر، لبنى حتى هي راه مراة مغربية. اذا ما تبقاش ديري فيها بانك راكي كتدافعي على مراة مغربية، لا خرجي من رونتك. ماذا هناك؟ ماذا هناك؟ واش انت يدك في ياك ما تنجي علاقة وكذا، حنا كنعرفوا، ولكن بزاف ديال الفروع اللي خرجوا كيدافعوا على الخالة خالتي فرنسا، كاين اللي خرج يدافع عليها من المانيا، كاين اللي خرج يدافع من ايطاليا، كاين اللي خرج يدافع من هولندا. وانت شنو كتدافعي من بلجيكا؟ ياك لاباس، ياك ما كاينه هناك شي فروع ولا شي حاجة ولا الشكلي في العكلي، واش كاين شي حاجة؟ لان بالنسبة لي انا هادشي هذا اللي كديريه لا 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 والله ما كيخش النافوخ ديالي انا، لا يخش الى نافوخي، لانني انا كنعرفك، وماشي غير انا، الناس كاملين كيعرفوك اودي الرباله، كيعرفوك بانك انت يعني الدين ديالك بوحديتو، انت لا تدينين باي دين من الاديان الثلاثة السماوية، ما انت من الدين ديال الاسلام، ما انت من الدين ديال النصارى، ما انت من الدين ديال اليهود. شنو الدين ديالك؟ الله اعلم. لانك ملي كتبغي تحلي كتحلي، وملي كتبغي تحرمي كتحرمي، يعني كتبغي تحلي تحلي، ملي كتبغي تحرمي كتحرمي. وهادشي هذا ما عمرنا شفنا حنا في شي دين من الاديان الثلاثة، ما عمرنا سمعنا به ولا شي واحد قالو، وانما كنعرفوا بان الحلال راه هو باين والحرام راه هو باين. انت الضرب في الشرف ديال لبنى وتمرميد الكرامة ديالها وفي بنتها وفي كذا حلال عندك، انت حلال هذاك، ديري في لبنى اللي بغيتي هي وبنتها حلالا طيبا. ولكن ملي نوضوا الناس ويتكلموا على هاد الخالة اللي حرقات بنت اختها وحصلت عندها حتى وحده سميتها المراكشيه، ها، وتخرجوا ليها فيديوهات وهي كتعنك في الرجال، لا، هذاك حرام انكم تكلموا عليك المراة الشريفة العفيفة، حرام تكلموا عليها. ما يمكنش اودي الحاجه الروباله، راه ما يمكنش هادشي هذا اللي كديري فيه، يعني باين العمى في الظلمة. هادشي اللي كديري فيه باين، اراك من بعيد من بعيد من بعيد. ديك ما تنتي مغمسه، ديك ما القضية فيها التغماس، لان ما يمكنلكش كيفاش انك يخرج شي تصدي القنوات كاملا. اواه انا من هنا غادي نقول هادشي علاش فهاد القنوات هادو مثلا اللي كانوا كيتكلموا على خالتي فرنسا رجعوا للور وسكتوا. انا عرف بان خالتي الروباله حاكمه la zone، حاكمه la zone صراحه، حيت vraiment الروباله انا كنشوفها كتكلط لبعض شي منصات وما كيقدروش يتكلموا عليها. شفتها واحد المرة وهي تكلط الى خديجة تيفي لفرنسا، عرفتي دارت عليها واحد ال live، عرفتي طلعوا عندها صحاب المداخلات اللي دائما عندها هذوك، عندكم هذوك يعني دائما يعني مرسمين عندها، عرفتي وطلعوا بداو كيضربوا في خديجة تيفي. يا سلام يا سلام، اين متبرجة واين يا عهيره، وما خلوهم ما قالوا في خديجة تيفي. خديجة تيفي تجاوب non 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 non، تدافع على راسها non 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 non، طلعت هي non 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 non، وكانها ليست في هذا الكوكب. اذا هنا غادي نشوف انا الرباله، او لا غادي نشوف هاد القنوات اللي هما مثل تكلموا على خالتي فرنسا، واش غادي يكملوا في هاد الطريق ديال الفرشة، ولا فعلا غادي يرجعوا يديروا بوامور ويرجعوا للور. هنا غادي نشوف، هنا غادا تبان، هنا اش قال هذا؟ قال له هنا غادي يبان با من باك. هنا غادي نشوفوا القضية كي دايرة عندكم، واش فعلا نتوما gladiateurs ولا غا مجرد قطيوطات. حنا غادي نشوفوكم واش غادي تتبعوا في هاد القضية ديال خالتي فرنسا ولا غادي ترجعوا للور. حنا غادي نشوفوا، حنا غنشوفوا غدا شنو ديروا، وان غدا لناظره لقريب، ان غدا لناظره لقريب. متابعينا الكرام، تحياتي لكم بزاف وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم.